السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. في الفيديو هذا غادي نكملوا لي السيري ديالنا ديال لي بارامتر دومبليفيكاتور. هذا الفيديو رقم 3. نفس لا سيركوي غنخدموا بنفس لا سيركوي. كيف نعاود نشرحوا على السيركوي. هاد لابارتي هذه كتمثل لو موديل ديال الموديل هيبريد، يعني هذه كتمثل لو فونكسيونمون ديال ترانزستور. كومون لو ترانزستور سو فونكسيون. هاد لي دو ايكواسيون سمحوا لي نكملوا. قلنا ان هاد لا سيركوي هذه كتمثل لو ترانزستور. هنا عندنا لو جينيراتور دو طونسيون فاريابل، هنا عندنا الريزيستانس ديالو، الريزيستانس دو سورس، وهنا عندنا لا شارج ار ال. هذا هو الموديل هيبريد. الموديل هيبريد هو هذا، كيكون عندنا لو طونسيون دو سورتي اون فونكسيون ديال اي 1 و في 2. لا، لو طونسيون دونطري اي 1 في 1 هذا في 1 هذا لو طونسيون دونطري كيكون en fonction de I1 et V2, ou le courant de sortie كيكون كذلك en fonction de I1 et V2. La question pour cette vidéo, c'est qu'on veut déterminer le gain en tension de source AVS. Déterminer le gain en tension normale, les IL sur I2, d'abord déterminer le gain en tension de source. Les kisawi V2, là, AV, le gain en tension qui s'appelle V2 sur V1. Le gain en tension de source qui s'appelle V2 sur E, lié variable, la tension délivrée par le générateur. شنو تنديرو؟ كنضربو الفوق لتحت في V1 و V2، كنقسمو في V1، كنضربو تنقسمو في V1، كتعطينا هادي V2 sur V1 هو لو gain. V2 sur V1 هو لو gain en tension، و V1 sur E هو اللي غادي نحاولو اننا نديتيرمينيو. مزيان، يعني ان AVS كيساوي AV لو gain en tension normal fois V1 sur E. كيفاش غندي نتيرميني هاد V1 sur E؟ يسوفي انني كنجي لا ساكوي دونطري، وهاد لو جينيراتور و لامبيدونس HA1 كنعوض هاد لي دو كومبوزون بان سول كومبوزون هو اللي هو لامبيدونس دونطري. فوالا، يعني كنعوض لي دو كومبوزون هادي لا سيركوي دونطري، كنعوض لي دو كومبوزون بلامبيدونس دونطري زد او اللي ديجا ديتيرمينيناها، و كيكون اون سيري افيك ار اس و لي جينيراتور دو طونسيون فاريابل. كتكون هاد لا سيركوي كيدوز فيها واحد لو كورون اي. دابا حنا باغيين ديتيرمينيو هاد لو طونسيون او بورن ديال هاد زد او في 1. اول حاجه كنديتيرميني اي، كنابليكي لا لوا دي مايل هنايا، وهذا هو لو سونس، هذا هو لو سونس ديال لا مايل اللي كيعطيني او. يعني الا درت ابليكيت لا لوا دي مايل كيعطيني او موان اي عامل ار اس بلس زد او est égal à 0، يعني اي est égal à او sur ار اس بلس زد او. وكنعرف ان في 1 كتساوي زد او فوا اي، يعني ان في 1 كتساوي زد او فوا اي اللي هي او سور ار اس بلس زد او. يمكن ندير هاد الطريقه، يمكن ندير سميتو لو ديفيزور دو طونسيون. لو طونسيون او بورن ديال زد او شنو هو لو طونسيون ديليفري بار لو جينيراتور اللي هي او فوا زد او، يعني l'impédance au borne ديال le composant اللي باغيين كالكولي فيه le tension sur la somme ديال les deux résistances اللي هي زد او و ار اس. هي هذه، يعني اما نستخدم لا لوا ديما نحدد اي وموراها نستخدم لا لوا دوم ونحدد في 1، واما نستخدم لو ديفيزور دو طونسيون ونحدد ديريكتومون لو طونسيون في 1. في الاخر كان ان في 1 كتساوي زد او فوا او سور ار اس بلس زد او. غادي نجي هنا في 1 هاد الاكسبرسيون هادي في 1 نعوضها بهاد الاكسبرسيون اللي لقيت، وكيف كيبان لنا ان او مع او كتختزل، وغادي نلقاو ان le gain en tension de source est égal à le gain en tension normale اللي هو اللي déjà déterminé اللي هو V2 sur V1 fois ZE, l'impédance d'entrée est déjà déterminée à l'expression ديالها sur RS plus ZE. Un petit remarque يقدر يقولوها لكم في l'exercice، يقول لكم لا كان فوقاش يمكن يكون le gain en tension de source est égal à le gain normal.
فوقاش فاش يكون عندنا لا ريزيستانس ديال لا ريزيستانس انترن ديال الجينيراتور اللي هي ار اس كتكون كتساوي صفر. عاودنا ار اس بصفر كتعطينا زد، كنختزلو زد او مع زد او وكتبقى لنا لو غان اون طونسيون دو سورس ايت ايغال لو غان اون طونسيون. لا دوزيام بارامتر اللي غادي نديتيرمينيو في هذا الفيديو اللي هو لو غان اون كورون دو لا سورس اي اس. AIS شنو كيساوي IL sur IS هو le tension de sortie sur le tension le courant de sortie sur le courant délivré par le générateur. نفس الشيء غادي نضرب في I1 sur I2 غنضرب I1 ونقسم على I1 عطينا IL sur IS fois I1 sur I1. IL sur I1 هي AI est égal à IL sur I1. هذا هو يعني l'amplificateur ولا le gain en courant normal fois I1 sur IS. la même chose غادي نحاول اننا نحسب هذا الرابور I1 sur IS. نفس الشيء غنرجع لا سيركوي دونطري وغادي ندير غادي نشونجي سميتو le générateur en tension générateur en courant. وكيف كتعرفوا كيفاش كنشونجيوها الجينيراتور كيولي عندنا فاش كنشونجي كيولي عندي ان جينيراتور دو كورون اون باراليل مع نفس الريزيستانس اللي كانت عندنا في الجينيراتور دو طونسيون. هذا هو لو شونجمون ولكن كتبدل لا فالور ديال هاد اي اس دو تي حيت ان اي اس دو تي كتكون كتساوي هي او سور ار اس. هادي لا فالور ديال هاد اي اس ولكن حنا ما عندناش غرض بهاد اي اس هادي. المهم كنشونجيو الجينيراتور دو طونسيون الجينيراتور دو كورون اللي كيولي عندنا الجينيراتور دو كورون اون باراليل افيك لا ريزيستانس ديال لا سورس اون باراليل افيك زد او اللي هي لامبيدونس دونطري ديال الترانزستور. يعني انني كنعوض لي دو بار اش 1 والجينيراتور دو طونسيون اللي كيمثل الترانزستور بار زد او. كيفاش حنا باغيين لو رابور I1 sur IS il se fait انني كنستخدم لو ديفيزور دو كورون I1 est égal à le courant de la source اللي هو IS le courant de la source اللي هو IS fois la résistance الاخرى اللي هي RS sur la somme ديال لي دو ريزيستانس RS plus ZE. يعني أن I1 sur IS كتساوي RS sur RS plus ZE. يعني أن le gain en courant de source est égal à le gain en courant AI fois I1 sur IS اللي كتساوي RS sur RS plus ZE. نفس الشيء غايقول لك فوقاش le gain en courant de la source كيساوي le gain en courant normal. كتشوف ليكسبرسيون خاص تكون RS كتساوي لانفيني. يعني انني يمكن نيجليجي هاد زد او يمكن نيجليجي هاد زد او ديفون ار اس وكتبقى لي ار اس سور ار اس كان سامبليفي وكتبقى لي ا اي اس ايتيغال ا اي. هادشي اللي كاين في هاد الفيديو. الا عجبكم الفيديو ما تبخلوش علينا بجيم الفيديو كذلك اشتركوا في لاشين يوتيوب اشتركوا في لاباج فيسبوك ايفيزي. كذلك عندنا واحد الجروب اللي كنبادلوا فيه لي زانفورماسيون ديالنا يعني اللي عنده شي انفورماسيون ممكن نحطها في الجروب سي تستافد منه ولا شي حاجه مفيده في مجال الفيزياء مجال الكيمياء اي مجال مفيد بالنسبه لك يمكن تحطه في داك الجروب. كذلك اذا عندك شي استفسار ولا شي حاجه ولا شي فيديو ولا شي يعني موديل باغي تشوفه ولا باغي ندير عليه فيديو ولا شي موضوع ايا كان حطه في لي كومونتير. Et merci pour votre attention. Ciao ciao.